ماما سامي حبيبي، كل هالسندويشة فيها اللحمة والبندورة والبصل، من الصبح ما أكلت شي مشان تغذي جسمك حبيبي. ماما مو جوعان، ما بدي. طلع فيني، يا حتى كل هالسندويشة يا حعطيها لعمو. ماما قلت لك ما بدي، ما بحب البصل. حبيبي البصل منيح لجسمك، وانت بتحب الرياضة كتير وكرة القدم، بتصير بتركض أسرع أسرع. يلا يا حبيبي يلا كلي هالسندويشة. أنا أصلا بقعد حارس المرمى، ما بركض. مفرق قناطر مين نازل؟ مفرق قناطر، مفرق قناطر مين نازل؟ أخي ما في حدا، روح تيسر. إيه أنت كل يوم تنزل هون. إيه مو اليوم، مو اليوم، تيسر تيسر. هاي آخر مرة بحكي معك، يا بتاكلها للسندويشة يا بعطيها لعمو. طيب اسألي لعمو إذا بحب البصل. شو عمو، بتحب البصل؟ أنا بحب البصل كتير، وخاصة إذا بيكون مع اللحمة والبندورة. إيه بس أنت حبيبي، يعني أنت إذا ما أكلت بصل يعني مو مشكلة، إذا ما حبيتها للسندويشة مو مشكلة يعني. شكرا عمو، أنت متعاون. شو عم تقول؟ قال جبناك يا عبد المعين لتعين، طلع بده من يعينك. إيه طولي بالك، طولي بالك، يعني أنا هلا بظبطها، طولي بالك هلا بصلح الموضوع. شوف حبيبي، البصل كتير مفيد لعمرك، يعني انت وكمان بيقوي لك عضلاتك. وبعدين انت اذا بدك تاكلهم للبصلات كلهم حبيبي مسامحك فيهم، اترك لي البندورة واللحمة. شفت؟ هي عمو بيحب البصل، يا بتاكلها يا بعطيها لعمو. طيب طيب هلأ ما بدي، بعد شوي. يا حبيبي. خانم، بتسمحي لي احكي مع ابنك كلمة مختصرة جدا؟ ايه تفضل، بركي بتقنعه لهالولد، جنني والله. لك يا حبيبي، لا أكلت السندويشة، لا عطيتني إياها، لا خليتني انزل عند مفرق بيتي. معلم نزلني عندك على المفرق. ايوه حبيبي ابو صبير، ظبط لي حالك، هي شكة ابرة. ايوه. إيه لحظة لحظة دكتور، هاي الأبرة قد ايه ثمنها يا قلبي؟ هاي نوعية ممتازة، يعني ما بيتحسس منها الجسم، حقها $200. قلت لي $200 دكتور؟ بدك عدني قتل. ما فهمت عليك يا ابو سمير، شو قلت؟ بقصد فيش ارخص دكتور؟ طبعا في ارخص يا ابو سمير، دائما في ارخص، يعني طبعا بكل شيء في ارخص. هلا هي في منها نوع تاني $100 صيني، بس حتحس بآلام شيل العصب. قلت لي $100؟ الله لا يقشعك الخير. ما عم بفهم عليك يا ابو سمير، ما عم بفهم عليك، علي صوتك. قصدي فيش ارخص منها دكتور؟ في طبعا، قلت لك انا في طبعا في ب$50، بس بصير عندك تحسس وغباش بالعيون لمدة يومين، وعلى الأغلب بهر شعر الحواجب لمدة شهرين. بتهر الحواجب؟ فيش أرخص دكتور؟ ايه طبعا في. لحظة شوي يا أبو عقيد، أبو عقيد. ايه مرحبا، أمر معلم. وهي أبو سمير أبو عقيد، بحب أعرفك عليه. هلا هاد أرخص شي عنا، بيصفقك كف، بيخليك مخدر يومي. أهلا هلا أبو عقيد، شرفنا خيي. أنا الحقيقة يا دكتور كنت عم بعمل مقارنة أسعار وموازنة، والحقيقة يا دكتور فينا نرجع لأول أبرة، أبرة العدانين، قصدي ال200. ماشي، يعني هلا ما بدكم خدماتي. فيك تنصرف. خلينا نلتزق أبو سمير، خلينا نلتزق. انصراف أبو عقيد. أيوة ما عجبك بنرجع للأول. طيب تفضل افتح لي تمك، يعطيك العافية. قلت لي عدانين قتل.